السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد ووصفة جديدة من مطبخ صحة وعافية. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض وصفة عملناها قبل كده، ولكن هنعملها بطريقة مختلفة. هنعمل وصفة المندي اليمني الحضرمي. هنجتهد في الطريقة بحيث إنها تكون مناسبة إنها تتعمل في البيت. يلا بينا نشوف هنعمل الفيديو بتاعنا إزاي. عندنا فخدة خروف كاملة زي ما حضراتكم شايفين. ممكن نستخدمها زي ما هي كده، وممكن نقطعها اذا الفرن بتاعنا حجمه صغير او عايزينها تستوي بسرعة. قطعنا الكتف بتاعنا بالشكل ده لقطع معقولة، لا هي صغيرة قوي ولا هي كبيرة قوي. هنشوف المرحلة اللي بعد كده هنتبل الكلام ده ازاي بالطريقة الجديدة. هنعمل محلول ملحي مع شوية بهارات هننقع فيه اللحمة، والمحلول الملحي ده هيطري العضلات بتاعة اللحمة، وإن شاء الله مش هتاخد وقت كتير في الفرن، وفي نفس الوقت هتديها نكهة وطعم جميل جدا. يبقى عندنا حوالي 2 أو 2.5 لتر مية باردة مش بدرجة حرارة المطبخ، وهنضيف عليها تقريبا نص كوباية من الملح، وهنضيف كمان معلقة من الفلفل الأبيض البودرة، ومعلقة صغيرة أو معلقة إلا ربع من الكركم، وكمان هنحط معلقة صغيرة نص معلقة صغيرة من القرنفل البودرة. عندنا كمان نص أو أقل من نص معلقة صغيرة من القرفة. واخيرا ده اختياري مش اساسي في تتبيله المندي، اللي هو البصل البودره. هنحط معلقه كبيره. هنقلب الكلام ده مع بعض. نتاكد ان الملح داب، وبعد كده هنضيف اللحمه بتاعتنا. ادي اللحمه. هنخلي اللحمه بتاعتنا في المحلول ده لمده نص ساعه لساعه الا ربع، بس مش اكتر من كده. وعلى بال ما يتنقع اللحمه هنضيف شويه من الزعفران اذا متوفر، في حوالي 3 معالق كبار من الميه السخنه. هنخليهم يتنقعوا كده، حتى لو كانت الكميه قليله بس هتعمل طعم وريحه جميله جدا في المندي. هنخليهم كده يتنقعوا لمده نص ساعه وقت نقع اللحم. هنبدا نجهز التتبيله التانيه النهائيه بتاعه المندي. عندنا تقريبا نص معلقة صغيرة من الفلفل الأبيض البودرة، وعليهم معلقة من الملح الناعم أو حسب الرغبة، وعليهم معلقة من بودرة صفار الزعفران. بودرة صفار الزعفران ممكن نكتفي بيها بس بدون الزعفران الطبيعي إذا مش متوفر عندنا. ودلوقتي هنضيف الزعفران الطبيعي اللي نقعناه في الميه السخنه. زي ما حضراتكم شايفين اللون الميه فرق جدا، والريحه ان شاء الله في منتهى الجمال. هنضيف الكلام ده على المكونات الجافه زي ما حضراتكم شايفين. مش هنخلي اي حاجه تتهدر مننا لان الزعفران غالي جدا بالشكل ده. لو الزعفران الطبيعي مش موجود او بودرة صفار الزعفران مش موجودة، نقدر نستخدم المكون ده. انا لقيته متوفر في الماركت، جميل جدا وريحته طيبة جدا، وفي نفس الوقت لونه جميل. هنضيفه على بقية المكونات بتاعتنا زي ما انتم شايفين عشان ناخد لون ونكهة قوية. هنقلب الكلام ده كله مع بعض بالشكل ده، ونتأكد ان الملح بتاعنا داب. بعد ما دوبنا الملح هنضيف تقريبا نص كوباية زيت، نقلبهم تاني مع بعض.
وكده التتبيله التانيه بقت جاهزه معانا ان احنا ندهن بيها اللحمه بتاعتنا. بعد نص ساعه او الساعه الا ربع زي ما حضراتكم شايفين كده اللحمه اتنقعت كويس جدا واتشربت بالنكهه الجميله بتاعه البهارات واتشبعت بالمحلول الملحي. صفينا اللحمه عفوا من الميه بتاعتها، هننقلها على صينيه بالشكل ده، وهنحاول ان احنا ننشفها بفوطه نظيفه بحيث ما يبقاش فيها ميه عشان تمسك فيها التتبيله التانيه بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، وهننقلها على صينيه تانيه. هنضيف في المرحله دي التتبيله التانيه بالشكل ده على اللحمه بتاعتنا، وهنبدا ندعكها كويس جدا زي ما حضراتكم شايفين كده، بحيث اللون والملح وطعم الزعفران يمسك فيها كلها. هنخلي الكلام ده على جنب ونشوف هنحضر الرز بتاعنا ازاي. يبقى هنجهز الرز في حله كبيره بالشكل ده. الاول هنضيف حوالي 3 معالق او 4 معالق من الزيت او حسب كميه الرز بتاعنا. اول ما بيسخن الزيت معانا بالشكل ده بنبدا نضيف البهارات الجافه بتاعتنا. هنضيف قطعتين او 3 من القرفه، وورق الغار قطعتين او 3، وعندنا نص معلقه من الفلفل الاسود الصحيح، وحوالي 10 فصوص من الحبهان او الهيل. والمكون الرئيسي فيه رز المندي اللي هو القرنفل او المسمار، هنضيف حوالي نص معلقه كبيره. عندنا كمان اللومي الاسود، هنحاول ان احنا نضغط بالشكل ده عليه قبل ما نضيفه بالشكل ده عشان ناخد منه كل النكهه. اول ما بتطلع ريحه البهارات الجافه بنضيف البصل بتاعنا، حوالي بصلتين كبار، ان انا عامل تقريبا 4 كوبايات كبار من الرز، والمندي رز المندي بيحب البصل. هنقلبهم بالشكل ده مع بعض لحد ما تبدأ البصلة بتاعتنا تدبل. واحنا بنقلب البصلة كده هنضيف عليها الملح بتاعنا حسب الرغبة عشان نسرع عملية تتبيل وتسوية البصلة بالشكل ده. أهم حاجة يكون معيار الملح بتاعنا مظبوط عشان الرز بتاعنا يطلع طعم. ادي البصل بتاعنا ناعم خالص زي ما انتم شايفين. نقدر نضيف الرز بتاعنا عندنا 4 كوبايات كبار من الرز منقوعين لمدة ساعة تقريبا، ساعة بالظبط. ودي كانت النتيجة بعد النقع. الرزاية شكلها اتغير وحجمها لحد ما كبر. هنضيف الرز بتاعنا وهنقلب بالشكل ده. وهنضيف ميه مناسبه. بالنسبه لرز المندي البسمتي انا بستخدم رز هندي اسمه انديان جيت او بوابه الهند. الرزايه بتكبر معايا بشكل كويس جدا في الطبخ، وفي نفس الوقت ما بتتكسرش ونتيجتها ممتازه. هنقلب الكلام ده بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. والميه دي ميه من الحنفيه بدرجه حراره المطبخ، مش هنحط ميه سخنه ومش هنسوي الرز على النار. زي ما هو كده هنشيله
ونشوف هنعمل ايه بعد كده. ادي الصينيه اللي هنسوي فيها المندي بتاعنا والرز. هنحط قطعه من ورق الزبده بالشكل ده، يا دوب بس تغطي القاع بتاع الصينيه عشان الرز هياخد فتره طويله في الفرن ما يتحرقش مننا. وهنضيف بعد كده الرز بالميه بتاعته زي ما حضراتكم شايفين بالشكل ده، وما حطيناش عليه اي لون ولا حاجه، وهنكتفي باللون اللي هينزل من اللحمه. هنفرد الرز بتاعنا في الصينيه نوزعه بالطريقه دي، وعلى الوش كده حسب الرغبه هنضيف شويه فلفله حاره. بعد كده هنضيف او هننزل بالشبكه بتاعتنا، والشبكه دي بتكون جايه مع الصينيه، والصينيه متوفره في محلات ايكيا للي عايز يجيبها. هناخد اللحمه بتاعتنا ونرصها على الصينيه بالشكل ده، بسم الله ما شاء الله. بعد كده هندهن وش اللحمه بالزيت اللي احنا ضفناه، واخد من الزعفران والفلفل الابيض والملح عشان ما تنشفش مننا في الفرن. وهنغطي بعد كده اللحمه بتاعتنا الاول بطبقه من ورق الزبده، وبعد كده ورق الالومنيوم بالشكل ده. بعد ما نديها اول طبقه من الالومنيوم هناخد طبقه تاني من تحت ونلفها لفه كمان ده. بحيث ان اللفه بتاعتنا تكون محكمه جدا، لان البخار هو اللي هيسوي اللحمه دي والرز. بعد ما لفيناها اللفه اللي حضراتكم شفتوها دي، هناخد الصينيه بتاعتنا على فرن متسخن على اعلى درجه فيه، وهندخلها فيه لمده ساعتين ونص. الساعتين ونص دول اول ساعه ونص هتكون درجه الحراره على اعلى مستوى، بعد الساعه ونص هنخفف درجه الحراره شويه وهنسيبه لمده ساعه كمان. لو الفرن بتاعنا بيشتغل من تحت ومن فوق يبقى هنشغل الجهتين مع بعض في نفس الوقت، هيكون الموضوع جميل جدا وسهل، وممكن ياخد ساعتين بس من التسويه. اذا كان الفرن بتاعنا بيشتغل من جنب واحد بس يبقى هنشغل الجنب اللي هو من تحت لمده ساعتين بالظبط، ويكون الصينيه بتاعتنا في الرف الاوسط، وبعد كده هنشغل الجزء اللي من فوق بقيه الوقت المتبقي. ملاحظة مهمة جدا ان احنا مش هنخلي الصينية بتاعتنا في قلب الفرن على الرف او على الصاجة، لا هنخليها محطوطة على الشبكة، وتكون شبكة قوية عشان تستحمل الوزن ده. والملحوظة دي لان الصينية هتقعد في الفرن فترة طويلة جدا، يبقى الرز بتاعنا ممكن ان هو يتحرق او يلزق اذا محطوط على الصاجة مباشرة، ولكن اذا على الشبكة هيكون الموضوع كويس جدا ومش هيتحرق مننا ابدا. ناخد الصينية بتاعتنا ونشوف بعد كده هنعمل ايه. بعد ما بنطلع الصينية بتاعتنا من الفرن هنخليها حوالي 10 دقايق، بحيث كل البخار وريحة البهارات تفضل في الرز، وبعد كده هنفتح عليه. بسم الله هنفتح الصينية بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله. طبعا بمجرد ما فتحنا الصينية الريحة ملت المكان، ريحة المندي اللي احنا عارفينها اللي دايما بنشتريها من المطاعم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله. ادي اللحمة بتاعتنا زي ما حضراتكم شايفين، وعلشان ندي
المندي بتاعنا ريحة المندي اللي بيتعمل في حفرة المندي، هنضيف قطعة أو قطعتين من الفحم زي ما حضراتكم شايفين كده، وهننزل عليهم بمعلقة زيت بالشكل ده، ونغطيه بسرعة عشان يشرب من ريحة الفحم لمدة 10 دقايق كمان، وبعد كده هنبدأ نضيف المندي بتاعنا. بعد 10 دقايق هنشيل الغطا. ما شاء الله ريحة في منتهى الجمال. هنرفع اللحمة بتاعتنا في طبق عشان ناخد الرز. وادي الشبكة هنرفعها ونبدأ نغرف الرز بتاعنا. وادي الرز بتاعنا ما شاء الله، لا عجن ولا اتحرق. بسم الله. زي ما حضراتكم شايفين الرز مفلفل. هنبدأ نفرد اللحمة بتاعتنا على وش طبق التقديم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما حضراتكم شايفين كده اللحمة مستوية جدا ودايبة. نشوف مع بعض سوى اللحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله زي ما حضراتكم شايفين. يا رب تكون الوصفة عجبت حضراتكم والطريقة ما تكونش صعبة أو طويلة عليكم، وإن شاء الله تجربوها وتقولوا لي على رأيكم في قسم التعليقات، وإن شاء الله بنتقابل في فيديو جديد ووصفة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.